Avant de commencer par le machine learning أول حاجة لازم نفهمو déjà what is machine learning. هاد la question خمم c'est quoi le machine learning. إذا جا في بالك bien sûr هذا الصورة هذي يعني إنسان قاعد يعلم في روبوت، هنا راك في الانتيليجنس ارتيفيسيال. وحنا واش قلنا بلي الماشين ليرنينغ هي صفيت ولا برانش من الانتيليجنس ارتيفيسيال. باه نوصلوا للتعريف الصحيح تاع الماشين ليرنين، لابرونتيساج اوتوماتيك لازم اول حاجه نفهموا comprendre pourquoi on utilise le machine learning. الانسان عنده مشاكل اثناء الحياه تاعو، باغ اكزومبل كل واحد على حسب التخصص تاعو. باغ اكزومبل البيزنس مان في الشركه تاعو حاب يزيد الارباح تاعو، الفلاح في الارض تاعو حاب يشوف اسكو المحصول الزراعي هذا اللي يكون يزرعو السنه اسكو راح يكون عنده حيكون عنده محصول وفير، اسكو راح يتباع له المحصول. باغ اكزومبل الميدسان حاب يليميني لو كونسير، المهندس حاب يبني عمارة أقوى من اللي بناها من قبل. مثال بسيط، انت باغ اكزومبل تحب تلقى الشمال أقصر شمال باه تروح للوبيتال. هاذو دي بروبليم يتعرض ليهم الإنسان في حياته. سي بور سا انفونتا لورديناتور. الأورديناتور جا زعما باه يحل المشاكل، مي في حقيقة الأمر الأورديناتور ما يحلش المشاكل، حنا نحلو المشاكل ونعطولو يديرو لي كالكول pour pour obtenir les résultats في دي مينوت au lieu نستناو حنايا نديرو لي كالكول بلا ما نتاعك راح تقدر تحكملك سنوات إذا كانوا دي كالكول معقدين. ألوغ عندنا دو سيتياسيون. أول حاجة عندنا الحل تاع البروبليم تاعنا، هنايا نمدو للأورديناتور الالغوريثم بروغراماسيون، نديرو البروغراماسيون تاع الالغوريثم تاعنا، نمدو للأورديناتور يديرلي ليكزيكسيون عندي الريزولطا. دوزيام كا وين ما عنديش أنا السوليسيون تاع البروبليم تاعي، كيف أنا باغ اكزومبل راح نيليميني الكونسير باغ اكزومبل. اسكو لا ماشين قادرة تلقى حل للفلاح وتقولو ازرع هذا المحصول لأنك راح تحقق أرباح، أو بالنسبة للبزنس مان تقولو اشري أسهم من الشركة الفلانية لأنه عندها مستقبل خلال السنوات القادمة، أو مثلا تلقى لي حل تاع أقصر طريق باه نروح أنا للوبيتال. اسكو لا ماشين كابابل باه دير ديسيزيون بلا ما الإنسان يتدخل ويمدلها لا سوليسيون، بلا ما الإنسان يدير الالغوريثم ويدير لو كود البروغرام تاعو ويعطيلها هي دير ليكزيكسيون. اسكو لا ماشين وحدها قادرة دير ديسيزيون، قادرة تلقى لنا حلول للمشاكل. سي بور سا جات الماشين ليرنينغ. الوغ التعريف تاع الماشين ليرنينغ هو is the science of getting computers to act without being explicitly programmed. Voilà, le machine learning consiste à laisser l'ordinateur apprendre quel calcul effectuer plutôt que de lui donner ce calcul. يعني لا ماشين نخليها وحدها تتعلم وش تتعلم وتمد لي لحل المشاكل بلا ما الإنسان يتدخل ويمد لها الحلول. كاين تعريف آخر باغ طون ميشيل اللي يقول بلي une machine apprend quand sa performance à faire une certaine tâche s'améliore avec de nouvelles expériences. يعني لا ماشين تتعلم من خلال التجارب تاعها وتمد لنا performance أحسن في كل مرة. كيما آرثر سامويل علم لا ماشين إنها تلعب بلعبة الشطرنج، يعني من الإكسبيريونس تاعها شاك فوا تحسن وتلعب mieux. تسمى هنايا لا ماشين قاعدة تتعلم من الإكسبيريونس تاعها. هادو زوج تعريفين تاع الماشين ليرنين. هادو دي زيكزامبل real world applications تاع الماشين ليرنين وين قدمت الماشين ليرنينغ حلول. باغ اكزومبل من اوائل التطبيقات تاع الماشين ليرنينغ هي الايميل سبام فلترين. تا كي تروح للجيميل دوكا تلقى ان فولدر سبام، الماشين ليرنينغ هي اللي ديسيدي اسكو هذا سي ان سبام او نو. هنايا الغوريثم دو ماشين ليرنينغ. اوكي. كاين باغ اكزومبل الميديكال دياغونيزيس دوكا لا ماشين قادرة أنها تقول اسكو هذا سي ان تومور بنين و نو، اسكو عنده كونسير ما عندوش. قادرة تساعد لو ميدسان باه يدي قرار ديسيزيون. باغ اكزومبل ايميج ريكوغنيشن، دوك تروح لفيسبوك ولا تلقى دي زيماج وين يقولك هذا يتعرف على الفيزاج ويقولك هذا سي ان امي و نو. هادو كامل دي زالغوريثم دو ماشين ليرنينغ. يعني كاين بلان دابليكاسيون وين الماشين قدرت إنها تلقى حلول. يعني هذا جواب على الكيستيون الأولى اللي قلنا اسكو الماشين راح تكون قادرة إنها تلقى حلول بلا ما يكون كاين real solution من طرف الإنسان.
باه تفهم كيفاه لا ماشين تتعلم، أول حاجة لازم وبيان نطرحو السؤال كيفاه الإنسان يتعلم؟ الإنسان يتعلم des exemples. Par exemple déjà un exemple pour comprendre le machine learning. نفترضوا أنكم حابين تتعلموا لو كاراتيه، سوا راح تشوفوا ان ليفغ اللي مديلكم des exemples على لي موفمون اللي تقدروا ديروهم، ou bien تشوفوا ان بروف دو كاراتيه اللي يعلمكم ou bien قادر إنه يدير لا supervision تاع التعلم نتاعكم، يمدلكم des exemples على لي موفمون اللي تقدروا ديروهم وانتم تنفذوهم تنفذوهم كoutput. يعني هذا هو أول تيب في الماشين ليرنينغ سي le supervised learning ou bien l'apprentissage supervisé. Fait supervised learning, c'est vous le professeur, vous donnez des exemples à la machine, اللي لازم الماشين هذه تدرسهم باش تكري ce qu'on appelle le modèle. هاد les exemples هما اللي يجمعوهم باش يكونوا لنا le data set ou bien le training data اللي هما الانبوت تاع l'algorithme de machine learning pour faire le modèle. Le data set راح تكون soit des documents, soit des images, audio, ça dépend le but de learning. باه نوضح لي دوني هاذو كيفاه قاعدين يكونوا بيان لو موديل كيفاه وشنو هو الموديل. نفرضوا مثلا انه عندي ان طابلو اكس اي ايغاك الكولون اكس الكولون ايغاك اللي التمثيل تاعهم راح يمد لي هذا النياج دو بوين. انا نحوس وبيان حنا نحوسو انه الماشين تلقى لي ان موديل كيفيت بيان لي دوني هاذو اللي يتحط قد على هاذو لي دوني يمثلهم. تسمى يلقى لا غولاسيون اف اللي تربط بين اكس و ايغاك. قادرة لا ماشين تلقى لي ان موديل كي غوسومبل ا سا او بيان ان اوتر موديل. باه نعرف وين الموديل الانسب او بيان لو موديل كيفيت بيان لي دوني تاعي كاينين دي كريتير ديفالواسيون اللي نشوفوهم من بعد. نوصل للفكرة اكثر ندو ان اكزامبل ريال. نفرضوا انه ان اجون ايموبيليير حاب يدير يديفلوبي ان لوجيسيال ou bien un programme pour prédire les prix d'appartement le prix d'appartement selon sa surface. يعني عنده appartement يحب يتنبأ بالسعر تاعها من خلال المساحة تاعها فقط. قادر يعتمد على نعيطولهم features على features أخرين قال par exemple الموقع تاع الابارتمون. مي هنا في ذا ليكزامبل نفرضوا انه عنده جوست لا سيرفاس وحاب يلقى لو بري، تسمى راح يكون عنده من هذا الشكل، عنده اكس هي لا سيرفاس ان متر كاري وعنده وعنده الاوتبوت اللي هي لو بري. قادر هذو لي دوني يجمعهم سوا من انترنت سوا باغ اكزومبل اذا كان حاب يدير البيزنس تاعو في باغ اكزومبل في منطقة معينة يشوف في ديك المنطقة شحال يديروا باغ اكزومبل لي زابارتمون اي تو ويدير الكوليكسيون تاع لي دوني، تسمى راح يكون عنده من الشكل هذا نياج دي بوين هكذا قال لي بخي تاعهم قال هاكا فوالا نياج تاع بوين هذا السيرفاس وهذا لو بري. كي يكون عنده باغ اكزومبل الماشين واش راح دير له راح تمدلو لو موديل كيفيت بيان هذو لي دوني، قادر يدير ان موديل اخر قال باغ اكزومبل هكذا. مي هادو الحوايج هادو نشوفو من بعد علاش ما يديرش هذا باسكو تصرا اوفر فيتين، علاش ما يديرش هذا الموديل يدير هذا الموديل و سولون لو بوت اوسي والاكيوريسي الدقة تاع لو موديل. المهم ما ندخلوش في هادو لي ديتاي باسكو رانا في البداية خلاص. كاينة ملاحظة هذا التيب دو بروبليم يعيطولو بروبليم دو ريغريسيون. كاين بروبليم دو ريغريسيون بروبليم دو كلاسيفيكاسيون. ريغريسيون كيكونوا عندي دي فالور كونتينيو يعني عندي اون انفينيتي دو فالور. بار كونطر في الكلاسيفيكاسيون يكون عندي كلاسز يعني عدد محدد من لي فالور. بار اكزومبل نقولوا ايميل سبام اور نوت سبام يعني 0 و 1. نقولوا بار اكزومبل نديو هذا ليكزامبل عندي لهنا الريغريسيون كلاسيفيكاسيون في الميم بروبليم مي هنايا الفوق يكون ريغريسيون وتحت هنا كلاسيفيكاسيون باسكو الفوق هنا راح ندي لانفينيتي دو فالور تسمى لي فالور تاع الحرارة كامل. بار كونطر في الكلاسيفيكاسيون راح نقول جوست اسكو هذا كولد اور هوت تسمى 0 ou bien 1. فوالا فنسمى في لابرونتيساج سوبرفيزي عندي دو تيب دو بروبليم، عندي لي بروبليم دو ريغريسيون و لي بروبليم دو كلاسيفيكاسيون. في لي بروبليم دو كلاسيفيكاسيون راح يكون عندي من هذا الشكل مش كيما في الريغريسيون، وين راح يكون عندي في الاكزامبل تاعي دو كلاس سيتو عندي الهوت اند كولد، يكون عندي اون فرونتيير دو ديسيزيون اللي تحتها راح يكونوا cold class cold
واللي فوقها يكونوا كلاس هوت. واش يولي يحدد لي الفرونتيير دو ديسيزيون هما الفيتشرز او بيان لي فاكتور. الفيتشرز هادو يكونوا باغ اكزومبل هنا نقدر نعتبر اللي فوق 60 دوغري نعتبرهم هوت، اللي تحت 60 دوغري نعتبرهم كولد. قادر يكون عندي دي زيكزامبل وين يكون عندي ملتي كلاس 3 كلاس 4 كلاس، سا ديبون لو بروبليم اللي قاعده نديرلو في الاناليز تاعو. هنا في l'exemple تاعي عندي juste 2 classes. Voilà pour l'apprentissage supervisé. L'apprentissage unsupervisé ما راح يكون عندي لا معلم ولا كتاب ولا أي حاجة تخليني نتعلم الكاراتيه، مي راح نتعلم وحدي. هنا نقولو لها unsupervised learning، يعني ما عنديش واحد راح يسوبرفيزي لي التعلم تاعي. الاختلاف بين الunsupervised learning والunsupervised learning هي في الانبوت تاعي، في الداتا تاعي، اسكو سي label data ou bien unlabeled data، يعني non labeled data. كي يكون non labeled data معناتو عندي unknown structure، نحاول أنا نستخرج من unknown structure نستخرج des informations. par exemple في الكلاس ترين algorithm يقسم لي لي دوني تاعي بعد ما يستنبط منهم des informations لي clusters مجموعات. هذوك المجموعات كل مجموعة تمثل لي output. كي نجي نلخص أنا العملية ككل تاع الsupervised والunsupervised learning هي هاكا تسمى. في الsupervised راح يكون عندي labeled data، في الunsupervised learning راح يكون عندي unlabeled data، بصح هما نفس الstructure en général. سما عندي training data لي دوني اللي ندرب عليهم l'algorithme de machine learning pour avoir le modèle. من بعد كي يكون عندي لو موديل نجينيراليزي على كامل لي دوني، يعني أي دي دوني كاين اختلاف بين training data والinput data مش كيف نهائيا. training data هما اللي ندرب عليهم الماشين learning الالغوريثم تاعي. الانبوت هي الانبوت هي لي دوني اللي يجيوني في المستقبل في الفيوتشر وندخلهم ديريكتومون للموديل باه يلقى لي الاوتبوت. هذا اون جينيرال سي كوا الماشين ليرنينغ. جيسبر راكم فهمتوا شويه سي كوا الماشين ليرنينغ واش هما لي زالغوريثم ديال لي تيب دو ماشين ليرنينغ. فوالا.